بسم الله الرحمن الرحيم. هناك من يسأل عن الفدية في آية الصيام في شهر رمضان، ما حكمها وكيف نفهم الفدية؟ أقول: قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وهذه من الآيات المحكمات وهي فيها تكليف، ولكن بما أنه قال الصيام فعلينا أن نتوقف. نحن سابقا سمعنا عن الصوم، عن مريم: فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الصوم هو الامتناع عن الكلام. ثم جاء في زكريا: قال رب اجعل لي آية، قال آيتك أن لا تكلم الناس 3 ليال سوية. هنا عند زكريا الصوم الامتناع عن الكلام، والأيام المعدودات 3 أيام. لذا بينما هو قال الصيام، لذا علينا أن نفهم ما هو الصيام، لأنه شيء مختلف عن الصوم. ما هي الأيام المعدودات وما هو الصيام أصلا. لذا جاء تفصيل الصيام بقوله تعالى: أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أولا قال أنه أيام معدودات، وأعطى الإعفاءات للمريض والمسافر، وقال أن هناك فدية لهذا الشهر لمن يستطيع أن يصوم. هناك فدية هي إطعام مسكين كحد أدنى، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم. كونه قال وأن تصوموا خير لكم فضل لنا الصيام على الفدية، بينما قال تطيقونه وقال الفدية. والفدية هي بديل وليست كفارة، وليست كفارة على خطأ. أي إذا أنا أخذت الفدية لا أخطئ، لا يعني أنني أخطأت. فالفدية هي شيء كقوله تعالى: وفديناه بذبح عظيم، أي أنه عوض أن يذبحه فداه بذبح. ونحن نقول البدل النقدي عن خدمة العلم، أي دفع بدل عن هذا. لذا وبعد ذلك قال عن الأيام المعدودات هي شهر رمضان، ثم شرح لنا ما هو الصوم، وهو الامتناع عن الطعام والشراب والنكاح من الفجر حتى الليل. هنا شرح لنا الصيام، وقد أحسن علي كياري إذ فرق بين الصوم والصيام، وأحسن في هذا. الآن أريد أن أقول شيء، أن أولا في التنزيل الحكيم عندما ذكر الصوم في غير رمضان ذكره كفارة. لذا قال: من قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله، إلى قوله: فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. على قتل الخطأ الذي هو ذنب وضع الصوم كفارة، لأنه يعلم أن الصوم مرهق، وأن هنا الصوم هي عبارة عن غرامة وعبارة عن جزاء. أيضا كمان لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، إلى قوله تعالى: كفارة اليمين إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعم أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم، أي أن الصوم هو كفارة لحنث اليمين. لذا فالصوم في مكان آخر لم يذكره إلا ككفارة، لأنه الصوم عبارة عن عملية مرهقة. لذا قال: وأن تصوموا خير لكم، ووضع الفدية. لذا الآن هذه من تفصيل المحكم. لذا الآن عرفنا أن هناك ناس تعيش في السويد وتعيش في الدنمارك وتعيش في شمال بريطانيا وشمال أوروبا، والآن رمضان في شهر يونيو. الفقهاء كانوا لا يعلمون ذلك، والآن هناك شهر رمضان والعمل في الحر وتحت الشمس وفي ورش البناء أيضا الظروف مرهقة. فلذا فهمنا الآن لماذا قال فدية وأن تصوموا خير لكم. الآن على كل إنسان أن لا يشعر بالذنب إذا اختار الفدية، وعلى كل إنسان أن يعلم فدية إذا اجتمعت الفدية بإطعام مسكين من كل من ساكن بأوروبا الآن
فيجتمع مئات ملايين من الدولارات على فدية طعام المسكين فقط. ولهذا فعلينا أن نختار، وأنا أنصح أن كل إنسان لا يسأل أحد أن يقرر بنفسه الفدية أم الصوم، أن يقرر بنفسه الفدية أو الصوم دون أن يسأل، لأن الإنسان يعرف ظروف يعيش ظروف ويعرف ما هي ظروفه حتى يقرر ما. ولا تسألوا أحدا، اسألوا أنفسكم فقط، واعلموا أن هذا مقبول وهذا مقبول، ولكن وأن تصوموا خير لكم. والسلام عليكم ورحمة الله.